أنا لينا مديرة مركز فرح لأطفال السرطان. هو المركز الأول اللي عندنا إياه بالمنطقة، نحن فتحناه من 2021. طبعا المركز هو مجاني بيدعم الأطفال. نحن بنشتغل عن طريق الدعم النفسي. بنقدم جلسات للأطفال، ومن ضمن هاي الجلسات في نشاطات وفي مبادرات. طبعا المركز بيضم الأطفال اللي أكثر بحاجة للدعم، هن الأطفال المصابين بالسرطان. عدد الأطفال هن تقريبا هلا حاليا 23 طفل صار عنا. للأسف فقدنا كتير أطفال. هذا الشيء ترك أثر فينا، ونتمنى بالأيام اللي جاي إنه يكون في هيك شيء معجزة من عند رب العالمين، إنه ما عاد نفقد حدا بهذا المرض. بنرجع لموضوع مركزنا، إنه الأساس اللي فيه هو مركز مجاني. الفريق اللي فيه المتطوعين بيشتغلوا بدون راتب أو بدون تمويل أو أي دعم. نحن بنركز على النشاطات الذهنية والحسية الاجتماعية، بتعمل دمج للأطفال مع المجتمع أو المحيط اللي هو فيه. كمان بنركز على موضوع التواصل الاجتماعي، على موضوع السوشيال ميديا، انه شو بيخص الاطفال وشو هو الصح وشو هو الغلط. من ضمن جلساتنا نحن التوعية، النظافة الشخصية والعامة. وكمان نحن بندعم النساء المصابات بسرطان الثدي. ونحن حابين كمان نطور شوي من مركزنا، من ضمن نفتح له نادي صيفي بيضم الأطفال العاديين اللي بيحب يسجل عنا بالمركز. نقدم لهم كمان جلسات دعم نفسي، مهارات الحياة، نقدم لهم صعوبات التعليم، اللي أطفال اللي يكون عندهم تمهيدي وتحضيري لدخول للمدرسة. ما في أنثى إلا ما يكون عندها قوة داخلية بتحب تشتغل. بوجه لهم هيك تحية عامة لكل النساء، بقول لهم إنه اشتغلي واعتمدي على حالك. حتى لو عندك مشروع إنساني اعمليه، مو ضروري يكون في مادي أو مثل مقابل يعني شيء. أنت تجارتك مع رب العالمين بأي هدف إنساني، والإرادة بتصنع المستحيل. إذا حدا يعني أي حدا منا فينه يقدر يعمل شيء، خليه يعمل.